مئات السيارات احتجزت في هذه المنطقة بركابها وببضائعها، مع العلم أن البعض منها كان مجهز بسلاسل حديدية. بعد ركاب هذه السيارات لجأ إلى المخافر العسكرية القريبة، والبعض الآخر تاه في الصحراء الثلجية. والذين بقيوا بالسيارات منهم قضى بفعل الاختناق، لأن الثلج تراوح علوه بين 2 و8 أمتار، وفي بعض المناسف وصل إلى 10 أمتار. مش هيك؟ هلا رح نفعل جهد انه على شو تعمل؟ انا عم بدور على سيارتي. ليش وين هي سيارتك؟ سيارتي تركتها، بعتقد هون بتذكر بالضبط انه هذا المكان اللي تركتها فيه.